هذه نصيحة اليوم مشاهدينا، ونبدأ مع أولى فقراتنا لليوم. يعاني عدد كبير من الناس من السعال المزمن الذي يستمر إلى عدة أسابيع، وبعكس ما قد يظن البعض فهو ليس مجرد إزعاج، بل حالة مرضية تؤثر على المريض صحيا واجتماعيا ونفسيا أيضا. عن أسبابها وتشخيصها وعلاجها سيحدثنا مباشرة من الأردن الدكتور محمد حسن تراون، الاختصاصي في الأمراض الصدرية والعناية الحثيثة واضطرابات النوم. صباح النور دكتور. دكتور صباح النور. صباح الخير ويعطيكم ألف عافية. أهلا وسهلا دكتور. شكرا للتلفزيون العربي. شكرا لك دكتور. اعتقد ان هناك مشكل صغير في الاتصال، اتمنى انه يكون يسمع فيا، على الرغم انه يمكن يسمعني الدكتور ولكن يصل الصوت متاخر جدا، فان شاء الله يكون يسمع فيا. سانطلق مباشره بالسؤالات. اذا حديثنا اليوم عن السعال المزمن دكتور محمد حسن، يعني نحن بودنا ان نعرف كيف يختلف هذا السعال المزمن عن السعال العرضي الذي يكون موجود. إن شاء الله يكون يسمع فينا الدكتور، أعتقد أنه لا يسمعنا الدكتور. مشاهدينا، سنذهب إلى إسبانيا في حال أنه يجهز الاتصال مرة أخرى، ويجتذب المسجد الكبير الواقع في مدينة غرناطة الأندلسية جنوب إسبانيا والمطل على قصر الحمراء الشهير مزيدا من الناس خلال شهر رمضان بسبب الثراء الثقافي للمدينة التي تجذب السياح بثرائها التاريخي والعمراني. دعونا نتابع هذا التقرير. غرناطة آخر مدينة إسلامية في إسبانيا، محافظة على قيمها الخاصة وأهميتها التاريخية. مئذنة جامعها الكبير لا تزال الوحيدة الرافعة لأذان الصلوات عاليا في البلاد. لدينا علاقات جيدة للغاية مع جيراننا، وهذا المسجد الوحيد في إسبانيا الذي يرفع منه الأذان عاليا. جامع غرناطة الكبير المقابل لقصر الحمراء مدرج على قائمة اليونسكو للتراث العالمي. كان قبل تفشي الجائحة قبلة السياح والشغوفين بالحضارة الإسلامية. هناك دائما من يرغب باعتناق الإسلام. نحن نمر بعملية انفتاح مذهلة، وكمسلمين نعيش في غرناطة نشعر أن شيئا ما حدث هنا قبل 500 عام. فخورون بوجود المسجد أمام قصر الحمراء، فإن لذلك مغزى. نحن محظوظون حقا. روعة الأجواء الرمضانية تتجسد في حي البيازين المشهور بشوارعه الضيقة وشرفاته المزهرة، وأحد الأمثلة البديعة على العيش المشترك بين المسلمين وأتباع الديانات المختلفة. يتميز بطرازه العمراني العتيق العائد للفترة الإسلامية في العصور الوسطى. غرناطة لها تاريخ مهم للغاية. نحن نعيش هنا بسلام دون أي مشاكل. انتشار الجائحة لم يطفئ روعة المشهد في غرناطة، فلا تزال أضواء رمضان تتلألأ وطقوسه معششة بين جدران منازلها. طبعا هذا التقرير مشاهدينا من إسبانيا، وجائز الاتصال مرة أخرى مع الدكتور محمد حسن تراون، الاختصاصي في الأمراض الصدرية والعناية الحثيثة واضطرابات النوم، الذي ينضم إلينا مباشرة من عمان، وحديثنا اليوم عن السعال المزمن. دكتور، كيف يختلف السعال المزمن عن السعال العرضي؟ أولا سيدي، السعال هو ردة فعل أو استجابة للمجاري التنفسية نتيجة دخول محسسات أو محفزات أو جسيمات غريبة إلى المجاري التنفسية، فتحدث ردة الفعل عن طريق إطلاق الهواء بشكل مفاجئ لتنظيف هذه المجاري التنفسية من العوالق والشوائب والبكتيريا والسوائل الموجودة فيها. فيتكون السعال أولا من 3 مراحل: مرحلة الاستنشاق ومرحلة الزفير ومرحلة إطلاق الهواء بشكل مفاجئ.
السعال يتكون عندما تحدث هذه المرحلة وينتج عنه صوت يسمى بصوت السعال. فالسعال الحاد هو السعال الذي تقل مدته عن أسبوعين، وأكثر من أسبوعين تسمى السعال المزمن. هناك أسباب كثيرة للسعال المزمن. أهم هذه الأسباب هي الارتجاع المريئي وارتجاع السوائل من الأنف إلى الحلق، وأيضا الربو القصبي أو حساسية القصبات الهوائية. وعادة ما يصاحب السعال في هذه الأمراض أعراض أخرى نستطيع التمييز بينها ما بين السبب الرئيس للسعال. فالربو القصبي قد يحتي فقط في حالة السعال ولا يكون أعراض أخرى إلا السعال، ويسمى الربو السعالي. فهناك السعال هو عرض لأمراض مختلفة، قد تكون هذه الأمراض خفيفة وبسيطة ومصاحبة للرشح أو نزلات البرد، أو قد تكون أسبابا لأمراض مزمنة أو التهابات مزمنة أو أمراض أمراض لها علاقة بالجهاز التنفسي أو لها علاقة بالرئة. ولكن كما ذكرنا السعال المزمن هو الذي تزيد مدته عن أسبوعين، وعادة يكون هذا السعال له أسباب متعددة لها علاقة بالأمراض المزمنة. طيب دكتور، متى يجب استشارة الطبيب وكيف يتم التشخيص؟ أولا سيدي، في حال أن هذه الأعراض استمرت وأن هذه الأعراض لم تختفي ولم يتم معالجتها بأدوية السعال الاعتيادية، يجب طلب العون الصحي أو استشارة الطبيب. وأيضا هناك مؤشرات تدل على أن هذا السعال يجب مراجعة الطبيب بالشكل الفوري إذا كان هذا السعال مرافقا له خروج البلغم مع النفث الدموي أو مخلوط بالدم، وأيضا إذا كان هذا السعال مرافقا لارتفاع في درجة الحرارة، وكان السعال متكررا لا يتوقف ويرافقه أيضا أصوات زفير أو أصوات خرير في الصدر وأصوات تصفير في الصدر، أو أيضا كان هذا السعال يؤدي إلى حالة الدوخ عدم الاتزان أو حالة من فقدان الوعي، فيجب على المريض طلب العون الصحي ومراجعة الطبيب. طيب دكتور، هناك بعض الأشخاص الذين يتوجهون مباشرة إلى الصيدليات ويبتاعون أدوية لمعالجة هذا السعال أو وصفات منزلية شعبية. هل هذا يعالج المشكل أم أنه قد يفاقمها وبالفعل يجب عدم إهمال السعال مهما كان وزيارة طبيب مختص؟ أولا سيدي، يجب أن تكون هذه الوصفات موصوفة من قبل طبيب مختص، لأن ذلك قد يؤدي إلى أن تتفاقم المشكلة أو قد يؤدي إلى إخفاء بعض الأعراض التي من شأنها أن تدل الطبيب على الأسباب الرئيسة أو أسباب التشخيص. فلذلك يجب تشخيص حالة السعال قبل صرف العلاجات التي قد تخفي العرض ولكن يبقى المرض موجود. دكتور، إذا نتحدثوا على أعراض السعال المزمن، هل تختلف من شخص إلى آخر؟ يعني هل يمكن أن تكون هذه الأعراض ليست هي نفسها عند كل الأشخاص؟ وهل يمكن أن يظهر مع أعراض مرضية أخرى خطيرة نوعا ما؟ أولا سيدي، تختلف حسب العمر وحسب الأمراض المرافقة. فالأشخاص الذين يعانون من ارتفاع التوتر الشرياني، الذين قد يتناولون أدوية الضغط، في هناك بعض الأدوية وهي مثبطات الأنجيوتنزين قد يصاحب تناول هذه الأدوية السعال الذي يتكرر في الليل وعادة ما يكون في وضعية الاستلقاء، فيجب عليهم مراجعة الطبيب لتغيير هذه الأدوية، لأن السعال قد يسبب لديهم مشاكل في العضلات، وقد يسبب لديهم أيضا أن لا يتوقف هذا السعال ويؤدي إلى إضعاف المناعة الداخلية للجهاز التنفسي. وإذا كان السعال أيضا مصاحبا لآلام في المعدة وعادة ما يحدث بعد تناول الطعام، فقد يكون له علاقة بالارتجاع المعوي المريئي، فيجب عليهم مراجعة الطبيب للتشخيص ولإمكانية إجراء دراسة للحمض المعوي لأخذ العلاج المناسب في الوقت المناسب. طيب دكتور،
هل هناك علاجات إلى السعال المزمن أم لا؟ شخصيا أعرف عدد كبير من الأصدقاء يعانون من هذه المشكلة تحديدا، لجأوا إلى عدد كبير من الأطباء، ولكن مع الأسف مع كل أنفلونزا موسمية تستمر بعدها السعال المزمن إلى فترة لا تقل عن شهرين. أولا سيدي، مثل هذه الحالة نحن نسميها هي متلازمة القصبات الهوائية النشطة، فهذه الحالة تحدث عادة ما بعد الإصابة بالالتهابات الفيروسية، مما يؤدي إلى زيادة نشاط في القصبات الهوائية. فعندما تدخل المحفزات أو الأجسام الغريبة أو الروائح الحادة إلى المجاري التنفسية تؤدي إلى تهيج هذه المجاري التنفسية بشكل مباشر، وقد تبقى أعراض السعال ما بعد الإصابة بالالتهابات الفيروسية، وفعلا قد تستمر إلى 3 أشهر وحتى إلى 6 أشهر. لكن هناك العديد من الأدوية مثل مثبطات الهستامين، مثل البخاخات التي تستعمل فيها مادة الكورتيزون، البخاخات التي فيها موسعات القصبات الهوائية، قد تخفف من هذه الأعراض، وقد تختفي هذه الأعراض بعد تناول هذه الأدوية. ولكن لا تختفي نهائيا، يعني دائما ما يكون هناك سبب لوجودها أو محفز إلى أن تعود مرة أخرى. سيدي، قد نحتاج إلى إجراء الفحوصات المخبرية والشعاعية، وقد نحتاج إلى إجراء الصور الطبقية المقطعية للرئة، وقد نحتاج في بعض الأحيان إلى إجراء المنظار الرئوي للتعرف ما إذا كان هناك سبب رئيس أو سبب مباشر للسعال المزمن. فيجب في هذه الحالة استشارة الطبيب المختص في الأمراض الصدرية والتنفسية للحصول على تشخيص دقيق وللحصول على العلاج المناسب. طيب دكتور، دعنا نختم الآن مع كورونا. تترافق بعض أعراض كورونا مع السعال الجاف، مما يدفع البعض إلى إجراء الفحوصات للتأكد من الإصابة بفيروس من عدمه، ولكن البعض يشكو من استمرار السعال حتى بعد الشفاء من فيروس كورونا. لماذا؟ أولا سيدي، فيروس كورونا مثله مثل الفيروسات التنفسية السابقة، فهو يؤدي إلى إحداث تهيج في القصبات الهوائية أو في المجاري التنفسية، مما يؤدي إلى حدوث حالة من السعال. وقد لاحظ العلماء حول العالم إلى ما يسمى بكوفيد طويل الأمد أو متلازمة ما بعد الإصابة بكوفيد، فقد يكون السعال هو العرض الرئيس وقد لا يختفي ما بعد الإصابة، وقد تبقى أعراض السعال لدى هؤلاء الأشخاص الذين أصيبوا وتعافوا لمدة قد تصل إلى 3 أو 4 أشهر. لكن في هذه الحالة يجب على الذين المرضى أن يطلبوا الاستشارة من الطبيب، لأنه قد يكون هذا السعال له عرض لأمراض أخرى، لأن الأمراض التنفسية تتشابه بشكل كبير، والطبيب المختص هو الوحيد الذي يستطيع أن يشخص إذا كان هذا السعال له علاقة بالإصابة السابقة بفيروس كورونا أو أنه عرض لمرض جديد حدث بالتزامن مع الإصابة السابقة. فيجب عدم التهاون في مثل هذا الأمر ومراجعة الطبيب المختص للتشخيص الدقيق وللحصول على العلاج المناسب. نتمنى الشفاء للجميع، نتمنى أن وصلت المعلومات خاصة فيما يتعلق بالعلاجات أيضا إلى كل مشاهدينا. شكرا لك دكتور محمد حسن التراونة، الاختصاصي في الأمراض الصدرية والعناية الحثيثة واضطرابات النوم، كنت معنا من عمان. شكرا لك.